تحية لسعد المجرد صديقي، ودنيا باطمه الفنانة الكبيرة ديالنا، هادو كلهم كنحترمهم. مشاو هادو الالوان اللي هي جميلة، اللي هي كلنا معجبين بها، وانا شخصيا تيعجبوني هاد الجوج الناس اللي هما، وهذا ديال المغاربة كلهم كيعجبوني. لكن نتمنى ان شاء الله يرجعوا يتغناو حتى بغيتهم يتغنيو لنا الشعبي ديالنا، داك الحرطاني، داك اللي حنا تنلبسوه. هما انا عزازين عليا بجوج هاد الفنانة اللي هما كبار بكل صراحة، واكيد راهم كيتغناو بالشعبي، غير هما خصهم يعطيو اهمية كبيرة ان شاء الله للفن الشعبي، ومحتاجين ليهم. حنا محتاجين لهاد الصوات، الساحة المغربية محتاجه لبحال هاد الصوات يعطيوه لينا في الاعمال المغربية الشعبية او العيطاويه مثلا. عندهم صوات جميلة، من اجمل الصوات هما هادو اللي كنسمع، وكاينين فنانين اخرين خاصهم يعطيونا حتى هذا الشيء. انا نتمنى ان شاء الله ينظروا لهذه الساحة الفنية الشعبية اللي هي الهوية ديالنا والهوية ديال جميع المغاربة، يهبطوا لعندنا ويعطيونا ما في جعبتهم بكل صراحة. داك الشيء هي فكرة جميلة. شكون.